جبت الباك 79، mais ما طوليش راني حاب، وزيد ماشي في Alger طاولي كيما نقولوا بولايات واحد اخرين، وطاولي تاع المسرح والفن والاخر، وانا ما تناسبنيش كيما نقولوا كواحد جوز الباك، تما تبان لي نعاود.